السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة موستا كيتشن. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفة تاع الفطائر في المقلاة ويشبهوا البانكيك، بصح يجوا محشيين بالكريمة ومغطين بشيكولا، يجوا شابين بزاف. نصحكم تتبعوا الوصفة حتى التالي. نخلطوا زوج حبات بيض مع كاس تاع سكر، يعني كاس تاع لاتاي صغير، ما بغاش نديرها حلوة بزاف. خلطوهم مليح كيما راكم تلاحظوا حتى السكر تاعنا هذاك يذوب كامل. من بعد راح نزيدو عليهم مكونات الاخرى. راح نزيدو هنايا نص كاس تاع لاتاي زيت، وكاس تاع حليب حوالي تاع 240 هكا، 240 مليلتر. خلطوهم مليح حتى تحصلوا على الرغوه هذه. بعد نروحو نزيدو لهم الفرينه. هنا بالنسبه للفرينه انا درت في الاولى كاس، يعني نتوما ما تديروش ضربه واحده. من بعد زدت عليهم زوج مغارف كبار تاع كاكاو. درت كاس تاع فرينه كيما قلت لكم، يعني ما تقلقوش ديروا كميه كبيره في الاولى حتى تخلطوا مليح. يعني كل ما تخلطوا كل ما تشوفوا القوام تاعكم حتى تحصلوا على القوام تاعكم اللي راكم باغيينه. زدت عليهم ساشي تاع سكر فانيليا، وزدت عليهم تاني ساشي تاع خماره. في الاولى خلطوهم غير هكا بلا ما نشعلوا الفوي تاعنا باش ما طيش علينا هذيك الغبره تاع الفرينه والكاكاو. كي نشوفوهم بداو يتخلطوا نشعلوا الباتر ولا الحاجه اللي راكم تخلطوا بها. انا في الحق داو لي زوج كيسان تاع فرينه كاملين، لاخاطش القوام تاعها جاني خفيف بزاف، على هذيك درت لها زوج كيسان. وانتوما ما نطيقش نعطيكم يعني المقدار تاع الفرينه نيشان. يعني كيما دائما نقول لكم فرينه كل وحده وكيفاه. نتوما قعدوا تزيدوا غير بشويه حتى تحصلوا على قوام ما هو ثقيل بزاف وما هو خفيف بزاف، يعني القوام تاعها يشبه البانكيك شويه. كيما راكم تشوفوا الخليط تاعنا بدا يتقال. هنا درت زوج كيسان كاملين تاع فرينه تحصلوا على هذا القوام. من بعد هنا عندي هاد البوش جاي تاع السيليكون. ننصحكم الى لقيتوها تشروها، لانه حاجه شغل عمليه بزاف. هنا ما عندكمش تقدروا تخدموا بالقرعه تاع بلاستيك، هذوك قرع صغار تاع الماء، تعمروهم وديروا فتحه صغيره في البوشون، وتعمروا القرعه تاعكم بالخليط وتخدموا بها. ولا تانيك تقدروا ديروا يعني كابشه بصح شاولك شغل عارفوا كي تعمروا، يعني ما تعمروش يعني الكابشه تاعكم بزاف هكا باش تجيكم الحبه تاعكم صغار. هذه في الحق يديروها تاع ماكارون، وهي ماشي غير تاع ماكارون وحدها، يعني تخدموا بها كريم شونتي اي حاجه. الثمن تاعها ماشي غالي بزاف، تلقاوه عند اللي يبيعوا صوالح تاع الكاطو. وفيها شحال من دوي، يعني فيها هذه السامبل وفيها الاخرين تاع اللي يزوقوا بهم الايس كريم، عفوا الكريم شونتي. وهنا بعد ما كنا سخنا المقلاة تاعنا نديروها على نار تكون متوسطه، يعني ماشي عاليه بزاف وماشي هاديه. ونديرو كيما راكم تشوفوا هناك شغل نشكلو كيما البانكيك، يعني كيف كيف كيما تشوفوا جاي براتيك بزاف وتاع باش ما تدفقلكمش هكا كميه كبيره ملي تخدموا بالكابشه. ولا قلت لكم تقدروا تخدموا بالقرعه تاع بلاستيك. نقلبوها على الجهه الزوجه كيما شفتوا، بعد ما يعني نشوفوا هاك شغل ديرنا الفقاعات من الفوق ومن تحت هاك شغل تبدا لنا تنشف. نقلبوا على الجهه الزوجه وطيب من الفوق ومن تحت كيف كيف كيما راكم تشوفوا. ما يصراش هكاك شغل تدفق لكم حاجه ولا تجيكم الحبه تاعكم مخسره. وانتم تحكموا في الحبه تاعكم كيفاه، يعني تبغوها صغيره تبغوها كبيره. وهذه الكميه الله يبارك دارت لي واحد 26 حبه، 26 حتى 27 حبه. يعني الحبه الاولى ما طابتليش مليح، لانه دائما في المقله كيما تكونش حاميه في الاولى غايه، دائما حبه لازم تجي مخسره. هذه دائما تصرى لي انايا. هنا كيما راكم تشوفوا بعد ما دينا فقاعات نبداو نقلبوا فيها كيما راكم تلاحظوا. وحاولوا ديروهم يعني قياس واحد باش هكا كي تجوا تلصقوا حبه مع اختها يركبوا لكم حبه فوق اختها. نتحصلوا على هذا الشكل.
بعد نخلوهم يبردوا. انا كي لصقتهم جاوني واحد 13 حبه هكا. هنا الكريمه درت 2 كيسان تاع حليب وربع اولا نص، زدت عليهم مغرفه تاع مايزينا و2 مغارف تاع فرينه، خلطوهم مليح فوق الغاز مع سكر فانيليا، ولا تقدروا ديروا فانيليا وحدها بودر. بعد ما تتقل لنا الكريمه نتحصلوا على هذا الشكل، نروحوا نخلوها تبرد شويه، من بعد نروحوا نلصقوا بها الحبه تاعنا. هادو هما الحبه تاعنا كامل، يعني كيما راكم تشوفوا كميه الله يبارك كبيره بزاف. تقدروا توجدوها لولادكم هكا الصباح باش يشربوا بها قهوه، ولا يدوا معاها يدوها معاهم ليكول، تجيب لينا بزاف. ومن بعد هنا نروحوا نلصقوها الحبه تاعنا بالكريمه كشغل مين تنشف تولينا كيما الكولا، تولينا كشغل هكا لصقه تلصق لنا مليح. يعني من تبرد مليح غادي تلصق غير وحدها. تبغوا تلصقوها بشوكولا تاع الطلي ولا كونفيتور كريم شانتيي كيما تبغوا نتوما. انا اقترحت عليكم هذه الكريمه وانتوما كيما تبغوا تعمروها. دروك مي راهي خفيفه كشغل الحبات يبداو هكا يزلقوا تحسوهم شي لاصقين غايه، بس قلت لكم كيف من بعد كي تنشف لكم غادي يعني تلصق عادي. في الحق هذيك الكريمه جاتني يعني بقات لي شويه زياده، تقدروا تستعملوا نصف الكميه فقط. وهنايا قلاصيتها بالشيكولا، يعني درت لها غاناش. درت شيكولا عادي نتوما وشوفوا الكميه اللي تسحقوها، يعني ما ديروا ما نعطيكش نعطيكم يعني الكميه اللي خدمت بها. انا خدمت اكثر من 100 غرام، واحد 200 غرام ولا فايت، وخلطها مع لا كريم فريش بعد ما دابت لي الشيكولا تاعي. ننصحكم ديروا لا كريم فريش هكا باش تجيكم غاناش تاعها شباب، ولا بغيتو يعني ديروها غير هكا تكلاصوها غير بالشيكولا كيما تبغوا نتوما. بالكريم فريش شغل الشيكولا تاعنا تقعد ناطريه، يعني قاع تبرد ما تقساحش، وميم تعطينا هذيك لا بريونس تجي شابه بزاف. هذا ما كان. ومن بعد زدت لها الزيكزاك هكا من الفوق، نتوما تقدروا ديروها كيما هكا ولا تخلوها يعني سامبل. بعد زدت لها هكا شغل خطوط متعاكسين. ننصحكم تجربوا هذه الوصفه لانه وصفه جد عمليه، سورتو لما كنتش تبغوا زعما حاجه هكا طيف الكوشه ولا حاجه تاع بالخف ما تديلكمش كامل الوقت، توجدوها بالخف كيما شفتوا. كانت وصفه سهله بزاف، المكونات تاعها تانيك حاجه بسيطه. هنا زدت لهم هذوك الحبيبات تاع اللي يزوقوا بهم الكاطو، تقدروا ما ديروهمش، انا غير هكا زوقتها يعني. بعد نخلوها هكا شويه تنشف ونروحوا نقدموها. نتحصلوا على هذا الشكل في الاخير، شوف كيف تجي شابه. يعني ننصحكم تجربوها لانه تجيب لينا بزاف، يعني ما يشبعش منها كامل. وجات العجينه تاعها شغل جات طريه بزاف، تنجموا تقولوا عندها القوام تاع البانكيك. شوف كيف تجي من الداخل مع هذيك الكريمه تجيب لينا بزاف، تحسوها كقوام شغل اسفنجي. هذه وصفتنا تاع اليوم. الا كانت عجبتكم ما تنساوش تشتركوا في القناه، تخلوا لي جيم. تلقاو فيديو جديد والسلام عليكم.